ادخل. مساء الخير. تفضل احكي. في برامجي عمري ما نويت نحتقر انسان. وثاني. في برامجي عمري ما نويت نقلل من قيمة انسان. وثاني. في برامجي عمري ما نويت ولا خممت ولا استهزيت بانسان. Wait a minute. Who are you? بس شوف انت، شوف من الفوق راك كلاسيك، بصح في التقاشر اللي تحت هذيك ال Nike تاع راك جاي دير footing. مستحيل، هذا ماشي انا وهادو ماشي برامجي. قال لك ناس بكري ولد الناس، ولد الناس، ولد الناس يشوف شا كاين في الراس، بصح ولد الراعي يشوف شا كاين فيك راعي. Как дать пацанам посчитать потери? Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. توحشت مانيش نقص يا راني وليت لكم العطاين. دوك نقلع لكم السي زبي abonné في ال chaîne هدي. كاين اللي تعجبوا حبيت تجيبها اليوم. شوف نطلعوا دوكا نافونسيو، بديت نخاف. روح تقسيك انت تقيس السوق. انا نحب ترمتك تكون قدن هاك. يخاش اللي يحكي بال détail. حنين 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 بنينه. واش راك تهري؟ لا وقتاش دخلت؟ راني جايك صافي. كل يوم تعطيني حاجة، كل صغير اعطيني بين نيك، عطيني النيك حنبوك. خف ايه شوية على بالك. ما نضربوش التوايع ان شاء الله. نقولوا حنايا كيما نقولوا حنايا كل يوم خاطره بيبه وخاطره نضرب لك ترمه. حنين، لا لا قلبه حنين. ما يعطيك الصحة. إيه. الليلة سر بيني بمعنى ودي حتى حاجة ما يشوفها حتى واحد. تضرب لي بيبه الاولى الزوجة تلحس لي قلاوي، الثالثة ثاني عاود ندخلها لك حتى عينيك يخرجوا. انا على فهاد l'émission، على فريق الاعداد، ها سمانه تبكيوني، ها سمانه تجيبوا لي واحد حاب ينيكني. شعل الضوء ولد عبيد، اشعل. 42 52 32 52 25 52. الله يبارك، تباني صغير على 52. اه والله. شحال في عمرك امين؟ 25 عام. 25. 25. 25 زيد لهم كاش 10. لا 25 وحدهم. وحدهم. تبان 35 40. بزاف اللي يقولوها لي. تبان كبير. يحقروك بالعين ويقدروا غير اللي عنده الكتاف. société حلابه مكبوته قبنتنا وتنعاف. الطاقة السلبية. bon خاصكم تونيك باش تخرجوا بها الطاقة السلبية، خاصكم تروحوا لبلاصه بزاف بعيدة، بعيدة على كامل الناس. هذا هو الحل. ما تمنيكش. واش بيك واش بيك؟ انا لا فلبو اللي زب السكر. أحبي. واش يا حبي؟ يا نلعبوها. oui bébé ماشي مشكل. نقول لك حوايج انت قيمني من 10. OK قلبي. اسمي. 10 على 10. زيني. يا خرا. صوتي. زوك. 10. عقليتي. العطايا. غيرتي. زبوبة. حنانتي. ترمى. حبي. أخلاقي. حب. تفاهتي. عطايا سوا. والقلقة تاعي. زب. نحبك ليا. مليار على 10 عمري. I love you baby. نعشق فيك عمري. عودو. Prepare to get laced because they're gonna taste my venom. I got that adrenaline, venom, venom. شو اسمع مليح واش غنقول لك، نحي حشونيمات الفيديو هذيك، نحيها parce que عندي لك مشاكل كبار، غير نحيها parce que على بالك انت ماشي مليح، واحد gentil وعاقل معاك، وقلت لك البارح ما كان اللي ما يغلطش. ما دير لي في المشاكل تشيع. انا نقول لك ربي يهديك خويا. نحي يماها، نحي. في آخر الأنظمة، نعم آخر الأنظمة الدكتاتورية نظام الجزائر الذي دعم بشار الأسد على مدار 14 سنة. بنقول له طبون جايينك، ترانا جايينك يا طبون. وين تجي يا الزب العود؟ وين تجي؟ وين تجي؟ راهي مليوكة يا الزبي، راهي مليوكة هنا. وين تجي؟ وين تجي؟ عم تزنانك وين تجي؟ وين راح تحتم؟ وين راح ترقد؟ وين راح وين؟ كي تجي لهنا شكون اللي حيربتك؟ اختك. قهاوي، هذا ستار حليب، هذا جي، هذا الملفاي، هذا كل خير مطروح. ربي يطرح والله يا ولدي غير الصور دي طايشو كل شاقوقو. هاي كيما تسقيلي قدام والله راني الف ما كاينش الف، اللهم يتعافينا الف، يعني في سكرات الموت والله ما نسعى والله يا لطيف. هاكر هاكر من غير ما تكلمني ومن غير ما تقول لي ما هو. عاش حضرتك تقنعني ازاي؟ سمعتني؟ واكبر شيطان ماشي على وجه الارض احمد البدي معنا. بدك حبيبي؟ عندي 1000 وحدة. 1000 وحدة؟ 1000 وحدة عندي. وانا مش زعلان والله انا مش زعلان، اصلا انا حيوان، لا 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 انا حيوان. Where's India? هاو الفراش وثاني، هاو البنان وثاني، ها واللي فات وش هو؟ البندق. ها الله يبارك اسد. ها اشتغل وش بلي راني كالي في الزنابي. ها يروح بركة ولدي. هاي يا سيدي هاي يا سيدي وشي هذا؟ ويلي فق عليك. هذاك ما كان خوتي مولاه يخدم حتى تلحق سكرات الموت. تخلطت مالا. خلي زنابية عند راني ولد دوسة ولد بوجلبانة بلي فروي. ايه نقطعك بالشفرة بأكبر ربو. شكرا على هذه الاستطالة. حق في حالك حلوة تحشيها لك كي تعضها تعجبك، بصح كي تبدا كي تاكل من بعد تحس او لك خاصة تاكل في الكوير ولا العجين ولا الجمهور الجزائري الرائع اللي يعرف الدواق. او والله اقسم بالله بعدات بوشيد ما قدرتش نخرا 3 ايام على بالك. غير في العالم من اللي يقدر لي، من اللي يقدر لي، من اللي يقدر لي. ماما افريكا. زينة يا مات يا مات يا خو. البارح نقرا في la page Facebook ديالي واحد قال لي واش رايك في الحالة اللي راهي فيها الجزائر اليوم؟ قلت له الحالة اللي راهي فيها الجزائر اليوم كالحاله اللي كانت فيها الجزائر في 1954. oui صح، لكن بطريقة معاكسة. هذا ما كان، هذا ما كان فهم الفاهم. كان واحد كان في واحد l'armée ما على باليش وين essentiel، كان واحد زيوفار انجليزي يقراو فيه. Ha ha ha.